معكم مراد. مباشرة المستوى الثالث غتاخدو في أداء الرياضيات. عندي هنايا الحصة الثانية. توتالوغ رحنا درنا الحصة الأولى. دابا غادي نديرو اون فا باسي à la deuxième séance. أؤدي مبلغ كل دراجة باستعمال أوراق مالية من فئة 100 درهم وقطع نقدية من فئة 10 دراهم ودرهم واحد. داكوغ. اذا احنا دابا عندنا هنا الدراجات، كل دراجه وعندنا الثمن ديالها. مثلا الدراجه الاولى 651 درهم. هاد 651 درهم شحال فيها من 100 درهم، وشحال فيها من 10 دراهم، وشحال فيها من درهم واحد. ثم عندنا 925 درهم، ثم عندنا 462 درهم، وها هو الجدول. إلا خدينا العدد الأول 651 درهم، شحال عندنا فيها من 100؟ اسمعوا معايا، غير من خلال النطق ديال الكلمة أنا غادي نعرف شحال عندي من 100. شنو غنقرا العدد 600. إذا شحال عندي من 100؟ 6. طري بيان، عندي 6. 600 واحد ديال الوحدات. إذا شحال عندي من 10 دراهم؟ شحال عندي من درهم؟ الدرهم هي الوحدة، و10 درهم هي العشرات، و100 درهم هي المئات. 600 يعني 6 المئات، ها هي. وواحد، إذا الوحدات عندي 51. شحال عندي ديال العشرات؟ 5. داكوغ. إذا 1 درهم هي 1، 5 ديال العشرات هي 10 زائد 10 زائد 10 زائد 10 زائد 10. 5 المرات إلا جمعناهم غيعطيونا 50. إلا قلنا 51. و600 هي 100 زائد 100 زائد 100 زائد 100 زائد 100 زائد 100 6 المرات. احنا نعاود نديرها لكم انا هنايا. عندي 651 651. هاد 600 شحال فيها من 100؟ فيها 100 زائد 100 زائد 100 زائد 100 زائد 100. إذا شحال عندي؟ 1 2 3 4 5 زائد 100 هي 6. داكوغ، هي 6. يعني غتسمحوا لي ربما الاناره ضعيفه لان التليفون راه قريب يدي شارجه ليا، بغيت غير نكمل هاد الحصه هادي ونشارجيه. 651. اذا 600 هي 100 6 المرات. واحد يعني عندي واحد، يونيتي وحده. و50 هي 10 زائد 10 زائد 10 زائد 10 زائد 10. شحال من مره؟ 5 المرات. اذا 1 2 3 4 5. اذا 10 زائد 10 زائد 10 زائد 10 زائد 10 5 المرات كتساوي 50. و100 زائد 100 زائد 100 6 ديال المرات كتساوي 600. اذا 651 راه هي 600 زائد 50 زائد 1. داكوغ. ندوزو للعمليه الثانيه. هنا عندي الدراجه الثانيه الثمن ديالو هو 925. اذا 900 اذا شحال عندي في مئات؟ 9. داكوغ. وخمسة ديال 5 ديال الوحدات. و20 يعني شحال عندي من 10؟ عندي جوج ديال العشرات. داكوغ. هاي 925 شنو كتساوي؟ كتساوي 900 زائد 20 زائد 5. داكوغ. نبداو نشوفوا دابا هذه 462. اذا غير من خلال النطق غادي نعرفوا 400 يعني 4 ديال المئات، و2 ديال الوحدات، و60 ديال العشرات يعني 6 العشرات. 462 شنو كتساوي؟ كتساوي 400 يعني 100 4 المرات، زائد 60 يعني 10 6 ديال المرات كتساوي 60، زائد 2. بقات لنا 900، بقات لنا 651. هنا غنديروا 651. شنو كتساوي؟ 651. اذا 6 ديال المئات، موراها 5 ديال العشرات اللي هي 50، موراها 1 ديال الوحدات.
داكوغ. اذا كنتمنى ان هذا الشرح هذا واضح، وان شاء الله نكملوا الحصه او نكملوا هذا نكملوا هذه نيت. الوغ جو كومبار لي بري. الوغ جو كومبار يعني اقارن لي بري اثمنه des bicyclettes الدراجات deux par deux et je les range. Je les range يعني je compare les prix et je les range. Alors je compare les prix يعني غادي ندير إما supérieur à ولا inférieur à ولا égal، إما غندير أكبر أو أصغر أو يساوي. alors ملي كيكون عندي مقارنة عددين باردون. الوغ ملي كنبغي نقارن انا واحد العددين، عندي مثلا هنايا 925 داكوغ، وعندي هنايا 659. الوغ باردون، عندي هنايا 925 وعندي 659. الوغ ملي كنبغي نقارن يعني ندير اكبر او اصغر يساوي، باش كنبدا بالرقم ديال لي سونتين. جو كومونس باغ لو شيفر دي سونتين، ابدا برقم المئات، ما نبداش انا بالواحد ولا بالعشرات، برقم المئات. الوغ هنا شحال عندي في المئات؟ عندي 9، وهنا شحال عندي في المئات؟ عندي 6. اذا 9 واش هي اكبر من 6 ولا صغر من 6؟ اذا 9 اكبر من 6. غندير هنايا اكبر بلا ما نعاود نشوف الارقام الاخرى. داكوغ. ندوزو للعدد الثاني، عندي 462 وعندي 925. الوغ شنو غنقارن؟ كيسكو جو في كومباري دابور جو في كومباري لي سونتين. نقارن المئات. هنا عندي 4 ديال المئات، وهنا عندي 9 ديال المئات. الوغ 4 est inférieur à 9. إذن 4 أصغر من 9، وبالتالي غيكون هذا العدد أصغر من 925. الوغ عندي 462 وعندي 659. الوغ qu'est-ce que je vais comparer d'abord je compare les centaines. أقارن المئات. عندي هنايا 4 وعندي هنايا 6. الوغ 4 est inférieur à 6، يعني غندير هنايا اوتوماتيكمون اصغر. داكوغ. هنايا عندي علامه اكبر سوبيريور. الوغ فين هو هنايا اكبر عدد من هاد الاعداد هادو باش ما تدوخوش؟ الوغ باش نشوف انا اكبر عدد غادي نمشي نشوف الرقم ديال المئات. دائما كنبدا بالمئات في المقارنه، كنبدا بالمئات. الوغ عندي 6 وعندي 9 وعندي 4. اذا شكون اللي كبير في هادو؟ اللي كبير في هادو هو 9، وبالتالي غيكون العدد 925 هو الأكبر. إذا غنديرو هنايا هو الأول 925. داكوغ. الوغ العدد الثاني، إذا هاد 925 حنا حيدناه، بقات عندي 651 و 462. الوغ بقات عندي 6 وبقات عندي 4. شكون اللي كبير؟ واش 6 ولا 4؟ بيان سور 6. الوغ غناخذ هاد 6 هي 651. إذا هنايا هي 651، وبالتالي العدد اللي صغير فيهم هو 462. داكوغ. الوغ كان معكم مراد، كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الشرح، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.